بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا الله العليم الحليم، لا إله إلا الله العليم الحليم، لا إله إلا الله العليم الحليم، لا إله إلا الله العليم الحليم. سبحان الله الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم. حسبي الخالق من المخلوقين، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، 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 لا إله إلا الله رب العرش العظيم. برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. سبحان القائم الدائم، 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 سبحان القائم الدائم. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رحمن الدنيا والآخرة. حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الله، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الرازق من المرزوقين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا حنان يا منان يا كريم، يا حنان يا منان يا كريم، يا حنان يا منان يا كريم. إن الله يغفر الذنوب جميعا، إن الله يغفر الذنوب جميعا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أعنني بحلالك عن حرامك وفضلك عمن سواك. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا الله العليم الحليم، لا إله إلا الله العليم الحليم، لا إله إلا الله العليم الحليم، لا إله إلا الله العليم الحليم. سبحان الله الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم. حسبي الخالق من المخلوقين، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، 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 لا إله إلا الله رب العرش العظيم. برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير،
يا رازق الطفل الصغير. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. سبحان القائم الدائم، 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 سبحان القائم الدائم. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رحمن الدنيا والآخرة. حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الله، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الرازق من المرزوقين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا حنان يا منان يا كريم، يا حنان يا منان يا كريم، يا حنان يا منان يا كريم. إن الله يغفر الذنوب جميعا، إن الله يغفر الذنوب جميعا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أعنني بحلالك عن حرامك وفضلك عمن سواك. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. لا إله إلا الله العليم الحليم، لا إله إلا الله العليم الحليم، لا إله إلا الله العليم الحليم، لا إله إلا الله العليم الحليم. سبحان الله الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم. حسبي الخالق من المخلوقين. لا إله إلا الله رب العرش العظيم، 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 لا إله إلا الله رب العرش العظيم. برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير، يا رازق الطفل الصغير. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. سبحان القائم الدائم، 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 سبحان القائم الدائم. يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رحمن الدنيا والآخرة، يا رحمن الدنيا والآخرة. حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الله، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الرازق من المرزوقين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا حنان يا منان يا كريم، يا حنان يا منان يا كريم، يا حنان يا منان يا كريم. إن
إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم أعنني بحلالك عن حرامك وفضلك عمن سواك اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا الله العليم الحليم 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 سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم حسبي الخالق من المخلوقين لا إله إلا الله رب العرش العظيم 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 برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين سبحان القائم الدائم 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 يا رحمن الدنيا والآخرة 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 حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الله حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين ولا حول ولا قوة إلا بالله يا حنان يا منان يا كريم يا حنان يا منان يا كريم يا حنان يا منان يا كريم إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم أعنني بحلالك عن حرامك وفضلك عمن سواك اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم لا إله إلا الله العليم الحليم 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 سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم حسبي الخالق من المخلوقين لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا
إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رازق الطفل الصغير. يا رازق الطفل الصغير. يا رازق الطفل الصغير. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. سبحان القائم الدائم. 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 يا رحمن الدنيا والآخرة. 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 حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الله. حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الرازق من المرزوقين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا حنان يا منان يا كريم. يا حنان يا منان يا كريم. يا حنان يا منان يا كريم. إن الله يغفر الذنوب جميعا. إن الله يغفر الذنوب جميعا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أعنني بحلالك عن حرامك وفضلك عمن سواك. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام.